دونك نحاولوا دابا في هذا الفيديو غادي يكون تمرين على لا فيبراسيون ديال لي فونون. دونك غادي نخدموا اكزامبل على كربون. دونك عندي اون شين لينيير ديال الكربون او لا رونجي اتوميك، اون رونجي اتوميك ديال الكربون. هاد لا رونجي اتوميك فيها كربون، فيها دو سامبل ليزون و دوبل ليزون. دونك شي حاجه بحال هكا. يعني الا بغيت موديليزيه سو فورم داتوم، عندي مثلا واحد الكربون هنا، وحده كربون الثانيه لاصقه فيها، نزيد عاوتاني لهنا كربون الثانيه لاصقه فيها، نزيد عاوتاني لهنا كربون الثانيه لاصقه فيها. اوكي. دونك هنايا راه باينه هاد لاطوم هادي لي زانتراكسيون مع هادي راه ماشي بحال مع هادي، حيت هادي دوبل ليزون غادي تكون مثلا نرمزو لها شنو هما نسموها بيتا. ما بين البروش هي بيتا 1 وما بين الكبيره هي بيتا 2. اوكي. دونك هذه هي لا شين لينيير. دونك ما تنساوش تخليونا شي ابوني الا فهمتوا هادشي بيان سور، ولا بغيتو الكور ولا بغيتو هاد الكتاب ديال كازو تخليونا ميساج في الباج اللي غتلقاوها في الديسكريبسيون بين ساينس. وشي جميله جات على خاطركم. اوكي. دونك اكزرسيس 1. دونك قالك سو ان ريزو لينيير دو ماي ا. دونك لا مايل ديالو يعني ما بين هاد لاطوم هادي وهاد لاطوم اللي هي ايكيفالون ديالها كاينه ا. اوكي. وما بين لي بروش يعني ما بين هادي وهادي عندي بي. دونك نعاود نرسم هذا غير سو فورم دو بوين. دونك ما بين هاد جوج هادو عندي بي، وما بين وحده هادي وهادي عندي ا. ولي زانتراكسيون عندي ما بين هادي بيتا 1 وما بين هادي وهادي عندي بيتا 2. اوكي. قالك on repère la position instantanée des atomes x1, x2, x2n et le R de de leur position d'équilibre هي u1 u2n. دونك هادي نسميها هي 2n، الاتوم 2n. شنو الاتوم اللي قدامها تكون هي 2n بلس 1. دونك هادي غادي نعتبر بان الديبلاسمون ديالها هو u2n والاخر الديبلاسمون ديالها هي u2n بلس 1. دونك نحاول نحيدو هادشي. اوكي. دونك دابا حطينا البروبليم ديالنا. اول حاجه قالك établir les équations de mouvement des deux espèces d'atomes qui constituent le motif. Donc à partir de leur forme. donc اول حاجه كيحط ليا la forme des solutions بلاتي بعدا en se limitant aux interactions entre atomes donner les proches et ses proches plus loin, interactions qui sont symbolisées. établir les équations du mouvement. donc اول حاجه هما les équations du mouvement. علاش هادشي كيتحيد ولا ما كيتحيدش هذا؟ اوكي. دونك ها هي مزيانه كاع. دونك ايكواسيون دو موفمون. شنو قلت لكم بان لو نومبر d'atomes dans une maille malou est égal au nombre d'équations à résoudre. هنا شنو هي لا مايل ديالي؟ لا مايل ديالي شحال فيها اتوم؟ قال لك هنا دو اون باس، يعني هنا قال لك اون مايل ايون ان موتيف كومبوزي دو دوز اتوم. يعني لا مايل ديالي فيها دوز اتوم او لا باس ديالي فيها دوز اتوم. يعني لو نومبر ديكواسيون شحال تكون عندي بايكواسيون دوز ايكواسيون ا ريزودر. دونك هادي هي اول حاجه. دابا غادي نشوفوا هاد لي زيكواسيون. خلاص غنختاروا مثلا قلنا هذا هما لي زاتوم. دونك كنعتبر هذه هي E2n. انا كنعلمها هذه هي E2n اللي قدامها هي E2n بلس 1. دونك هذه هي لاتوم 2n وهذه لاتوم 2n بلس 1. هذه هي لاتوم 2n موان 1. دونك هذه هي 2n موان 1 وهذه هي 2n موان 2. اوكي. دونك هذه هي E2n هذه هي E2n. دونك انا نخدم كوم ريفيرونس. غنخدم على
على هاد الجوج هادو، على هاد الجوج هادو متفقين، على هاد الجوج هادو. دونك نبدا شنو قال لك؟ شنو هي لا ماس؟ عندهم نفس لا ماس. دونك بويسك عندهم نفس لا ماس حيت بجوجهم نفس الكربون، دونك غندير U 2N على dt est égal à la constante B1. B1 شنو قلت لكم؟ B1 هي ما بين اللي قريبه، دونك هذه هي B1 وهذه اللي هنا هي B2. دونك كتكون B1 2N plus 1 ناقص U2N زائد B2. B2 فين عندي؟ B2 عندي مع 2N و 2N موان 1، دونك غندير 2N موان 1 موان E2N حيت هادي هي لاطوم اللي خدام عليها، دونك هي هادي هي اللي غادي تلقاوها هنايا صافي. دونك هادي هي ليكواسيون نيميرو واحد. ليكواسيون نيميرو جوج شنو غادي تكون؟ تكون حتى هي M1. ناخد دابا لاطوم إيك الثانية هي 2N بلس 1. M1 2N بلس 1 sur dt est égal à B1. كندير هنا 2N بلس 1 بيتا 2 2N بلس 1 وغادي نشوف شنو قدام 2N بلس 1. شنو قدام 2N بلس 1؟ عندها قدامها من لهنا هي هادي هي 2N بلس 2. وشنو هي لانتراكسيون بيناتها؟ هي الكبيرة هي بيتا 2 ومن هنا كاينه 2N. دونك ندير هنايا 2N حيت قدامها 2N عندها بيتا 1 و 2N بلس 2 عندها بيتا 2. دونك هنا 2N بلس 2. دونك هذه هي ليكواسيون الثانيه. اوكي دابا قال لك ابارتير دي سوليسيون دو لا فورم، عطاوني لا فورم ديال لي سوليسيون. يعني لاطوم الاولى عندها لومبليتود ديالها ا. ما تنساوش هنا راه ماشي ديما كناخذوا نفس ا، يعني بويسك هنا واخا نفس لاطوم راه ما عندوش نفس لومبليتود دو فيبراسيون. علاش؟ حيت وحده ماتاشيه ليا. فوقاش غادي نقول بان عندهم نفس لومبليتود دو فيبراسيون؟ هي كانت مثلا عندي الكربون سامبل ليزون، مثلا كربون دوبل ليزون، كربون دوبل ليزون، كربون دوبل. هاد الساعه يمكن لي نقول بان علاش؟ حيت لانتراكسيون ما بين هذه هي بيتا 1 وحتى ما بين هذا الكربون وهذا الكربون هي بيتا، حيت بجوجهم دوبل ليزون. اوكي فديك الساعه يمكن لي نقول بان عندهم نفس لومبليتود دو فيبراسيون هي ا. اوكي هذيك الساعه يمكن لي نقول بان ا اكسبونونسيال تا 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 تا. اصلا هنا عندي غير اتوم وحده، غادي نحتاج غير الاخر غير يو ان يو 2 وحده، غير ايكواسيون وحده. مي في هذه الحاله ديال جوج لي زيكواسيون ما تنساوش بان ما عندهمش نفس لومبليتود دو فيبراسيون. دونك هاد الاخطاء باش مابقاش ديروهم. اوكي دونك درنا هادي، ندوزو للثاني بي. شنو خصني ندير دابا؟ غادي نعوض، غنحط اي 2 n قالك هي ا اكسبونونسيال اي اوميغا موان كا اي 2 n. اي 2 n بلس 1 تكون هي بي اكسبونونسيال اي اوميغا تي ناقص كا مسموها اكس. دونك هنا اكس 2 n اكس 2 n بلس 1. اول حاجه غادي نحدد شنو هي اكس 2 n. اكس 2 n اكس 2 n دونك غادي تكون اكس 2 n غتكون هي باش نروبيري هاد لاطوم مثلا هكا. قلنا هكا كنعرفوا بان لاطوم هادو بيناتهم ا، يعني لاطوم ان شنو غادي تكون؟ تكون ان ا. اوكي الا سميت هاد لاطوم ان، انا سميتو واخا سميتها 2 n، هاد 2 n غير باش نبين هاد 2 راه غير السميه ديال لاطوم، ما يمكنليش ندير هنا 2 n ا. كاين اللي كيكتب دونك كاين على حساب نشوف كاين اللي كيكتب 2 n ا دونك ان ا هي ديك ان ا. دونك هاد 2 n باش ما تخلط لكمش، هاد 2 n اللي هنا غير السميه ديال لاطوم. علاش؟ حيت عندي 2 اتوم باغ مايل، وحده غادي نسميها 2 n والاخرى غادي نسميها 2 n بلس 1. ويني مثلا الا خديت هاد لاطوم هي الزيرو، واحد لاطوم زيرو، لاطوم ان شنو غادي تكون ديستونس ما بيناتها وما بين لاطوم د ريفيرونس؟ غتكون هي ان ا. وهاد لاطوم 2 n بلس 1 شنو غادي تكون؟ اللي هي اكس. دونك هذه هي اكس 2 n. وشنو هي اكس 2 n بلس 1؟ يعني هاد لاطوم اللي مور هاد ديال 2 n شنو غادي تكون؟ غتكون هي ان ا، يعني من هنا، يعني من لوريجين حتى لهنا، زائد هاد المسافه هذه اللي هي بي، زائد بي. اوكي ولا بغيت هاد لاطوم ديستونس ديال هاد لاطوم هذه اللي هي اكس 2 n بلس 2 شنو غادي تكون؟ شنو قلنا؟
من هنا لهنا هي ان ا، ومن هنا لهنا تكون هي ان بلس ان ا. وإلا بغيت هاد لاطوم هادي عاوتاني اللي هي هادي قلنا دوزين بلس دو، هادي تكون دوزين بلس تروا، شنو غادي تكون؟ اكس دوزين بلس تروا هي ان زائد واحد ا حتى لهنا زائد هاد المسافة هادي اللي هي بي زائد بي. دونك انا شنو غادي نحتاج هاد لاطوم هادي. دونك غندير غير اللي نحتاج هاد نكبر هادشي الدراري باش يبان لكم هادشي اللي كندير. دونك نعاود لكم هادشي. دونك قلنا مثلا هذا هو الاوريجين او، غنبقى غادي هكا 3 نقاط غنوصل لهنا. عاوتاني هنايا هادي قلت لكم سميتها هي لاطوم دوزين، هادي سميتها هي لاطوم دوزين بلس 1، هادي هي لاطوم دوزين بلس 2، وهادي هي لاطوم دوزين بلس 3. وهنايا شنو عندي لاطوم دوزين موان 1. عندي هنايا دوزين، هنا قلنا دوزين موان دوزين موان 2. اوكي. دونك شنو هي المسافه ما بين هاد لاطوم هادو هي ديك الكبيره هي الاولى. نكبرها شويه باش تبان لكم. اوكي. دونك الا قلت لك شنو هي المسافه ما بين من هنا لهنا، نتوما ما بين هادي وهادي شنو هي ا، ما بين الثانيه هي جوج ا، وما بين ان، دونك لاطوم دوزين تكون هي ان ا. دونك اكس هاد دوزين ما تخلط لكمش، ما غاديش نقول هي دوزين ا، هاد دوزين غير السميه ديال لاطوم، غير السميه ديال. علاش؟ حيت عندي دو زاتوم باغ مايل، كنديرو هاد الجوج غير باش نقول بان عندي دو زاتوم باغ مايل. دونك هذا غير سميه. اما المسافه الا بغيت نخرجها غنخرجها بان ا، غتجيني ان ا. اوكي. ندوزو لاكس دوزين بلس 1، نحط غير اللي نحتاج. دوزين بلس 1 هي هادي، يعني هي من لهنا، دونك هي من لهنا حتى لهنا زائد هاد المسافه هادي اللي هي بي. دونك هي ان ا زائد بي. شنو غادي نحتاج عاوتاني اكس دوزين موان 1 اللي هي ان ناقص واحد ا. يعني هاد لاطوم هادي الا كانت من لهنا لهنا هي ان ا، الا كانت من لهنا لهنا هي ان ا، نقصي منها ا هي ان ا ناقص ا. اوكي. اللي هي ان ناقص واحد ا. شنو غادي نحتاج عشان نحتاج اكس ان، هنحتاجو قلنا هادي وهادي اكس دوزين بلس 2. شنو هي دوزين بلس 2؟ هي هاد لاطوم هادي الا كانت من هنا لهنا، هي ان ا، من هنا لهنا يا ربي هي ان ا، ولا زدت ا واحده اخرى تجيني هي ان بلس 1 ا. دونك سي سا. انا لقيت هادو. دونك اول حاجه كنحط هادو، بعد حتى كنحط هادو عاد كنبدا نخدم. ندوزو ليكواسيون الاولى. ليكواسيون الاولى قلنا هي ام ديريفي au carré ديال 2n sur dt est égal à bêta 1 i2n plus 1 ناقص i2n plus bêta 2 i2n moins 1 ناقص i2n. هنا كتلاحظوا هادو غير لي بروش فوازان ديال 2n. شنو هما لي زاتوم اللي دايرين؟ هما 2n plus 1 و 2n plus moins 1. يا كنشوفوا واش هاد بيتا على حساب لو شوا واش اختارينا بيتا صحيحه. دونك بيتا 1 قلنا هي ما بين لي بروش. دونك دوزين انا عندي بيتا 1 ما بين دوزين و دوزين بلس 1 عندي بيتا 1، ما بين دوزين و دوزين بلس 1 عندي بيتا 1، وما بين دوزين و دوزين موان 1 عندي بيتا 2. اوكي. دونك صا مارش. دونك هنا غادي نعوض اي دوزين بالقيمه ديالها اللي هي ديما تبقى تجيكم موان ام ا اوميغا كاري ا اكسبونونسيال هذيك اي اوميغا تي. دونك نكتبوها اكسبونونسيال اي اوميغا تي موان اي ك فوا اكس دو زين. شنو هي اكس دو زين؟ ك فوا اكس دو زين اكس دو زين اللي هي قلنا ان ا كتساوي بيتا 1. شنو هي عاوتاني هادي شنو هي لومبليتود ديالها؟ لومبليتود ديالها هي بي، ما تنساوش هادي لومبليتود ديالها ا، لومبليتود ديالها هي ا باش ما يتخاطرلكمش. دونك هنا تجيكم بي اكسبونونسيال اي اوميغا تي موان اي ك. شنو هي اكس دو زين بلس 1؟ غترجعوا لهنا تكتبوا اكس دو زين بلس 1 هي ان ا زائد بي. دونك كتحطوا هنايا ان ا زائد بي. اوكي. فوا ك ناقص ا هادي نيت اكسبونونسيال اي اوميغا تي
ناقص اي كا ان ا. انا سديت هادي بلوس بيتا دو بي اكسبونونسيال اي اوميغا تي. دو زين بلوس ان، دو زين موان ان، شنو هي دو زين موان ان؟ دونك غندير كا دو زين موان ان. شنو قلنا؟ اكس ديال دو زين موان ان هي هادي، هي ان ناقص واحد، هي ان ناقص واحد ا. اوكي، ان ناقص واحد ا ناقص ا اكسبونونسيال اي اوميغا تي ناقص كا ان ا. هذه هي اي دو زين. دونك عرفتو دابا شنو درت انا؟ اول حاجه كندير هاد الاي اوميغا تي غادي نختزل هاد اي اوميغا تي، ما عنديش نبقى نكتبها ديما. دونك ديما نتوما ديما من الاول حيدوها. دونك شنو غادي تبقى لكم؟ دونك غنحاول نمشي غير بشويه. هادي ا اكسبونونسيال موان كا ان ا بيتا 1 b exponentielle moins k n a plus b moins a exponentielle moins k n a plus bêta 2 b exponentielle moins k n moins 1 a ناقص a exponentielle moins i k n a. متفقين دابا؟ هنا عاوتاني كنلاحظ هاد اي كا ان ا حتى هي معاوده، حتى هي معاوده. هاد كا ان ا معاوده هنا، معاوده هي واحد كا ان ا هنايا ما تنساوهاش. كا ان ا هنايا، واحد موان كا ان ا هنايا راه كاينه، واحد موان كا ان ا هنايا. دونك شنو تجيني موان ام ان اوميغا كاري. ابخي يمكن لكم بقى دوزو هاد المراحل كاملين، هنايا كنبين لكم. يعني فاش يكون عندك اكزومبل بي اكسبونونسيال موان اي كا بي، هاي هنا تبقى لي واحد موان اي كا بي ناقص ا بلس بيتا 2 بي اكسبونونسيال واحد الموان مع الموان تجيني بلس اي كا ا. اي كا ا. دونك هنا درت شي مشكل، انا نرجع له ناقص ا، حيت هنا عطاتني واحد الا وهنا عطاتني موان اي كا بي، واحد الاي هنا بعدا. دونك غادي نرجع للمشكل اللي درت. درت واحد المشكل دو زين ا، دو زين موان زان. نشوفو شنو هي دو زين موان زان. ها هي دو زين موان زان. دونك انا غلطت. شتي شنو هي اكس دو زين موان زان؟ شوفو شنو هي إلا قلتلك شنو هي اكس دو زين موان دو. هي هادي، هي هاد لاطوم هادي، هاد لاطوم هي اللي قلنا الا كانت من هنا لهنا هي ان ا. دونك من هنا لهنا من هادي لاطوم هي ان ا، ومن هاد لاطوم لهادي تكون هي ان موان زان ا. دونك هاد لاطوم هادي تكون هي ان موان زان ا. ولكن انا بغيت هادي هي دو زين موان زان، هادي هي دو زين، هادي دو زين موان زان. دونك شنو هي المسافه ما بين من لهنا حتى لهنا؟ انا نكتبها لكم غير بشويه ما تلفوش. دونك عندي هكا ياك، هادي هي دو زين او دو زين موان زان ياك. شنو هي هاد المسافه ما بين هادي ولوريجين؟ الا كانت من هنا لهنا هادي هي ان ا، هادي سميتها انا هي ان. هادي شنو غادي تكون؟ هادي حيت هادي كيتشابهوا تكون هي ان ناقص واحد ا. وإلا بغيت انا هادي شنو خصني نزيد؟ نزيد واحد بحيث من هنا لهنا هي بي. دونك هنا راني غلطت هنايا. اكس دو زين موان زان هي ان ناقص واحد ا زائد بي. ان ناقص واحد ا دونك كتبقى لي زائد بي ياك، ولا ناقص بي. الا درنا الا زدت هنا بي وندير هادي، دونك كنا موان اي كا ان ا بلس اي كا. دونك نضربها على هادشي باش منتلفكمش. نضرب على هادشي. اوكي دونك نقلل ستيلو. اوكي دونك قلنا فين قلنا بيتا 2 قلنا بي اكسبونونسيال كاملين درت لهم موا اي كا. شنو هي اكس دو زين؟ قلنا هي ان ناقص واحد ا زائد بي. متفقين؟ ناقص ا اكسبونونسيال موان اي كا ان ا. دونك هنايا موان اي كا ان ا غادي تمشي لي تبقى لي
أتبقى لي ناقص إيكا في الناقص واحد هي زائد إيكا أ ناقص إيكا بي، دونك اللي هي إيكا أ ناقص بي، دونك هذه هي إيكا أ ناقص بي. دونك ندير هنا واحد الناقص، دونك هنا واحد الناقص إيكا أ ناقص بي هي هذيك. اوكي، دونك هنا تحت في هاد ليكواسيون هادي، واخا هنا جو بونس راه مازال داير شي غلط، نشوفو واش داير شي غلط. 2n هي na، 2n بلس 1 هي na بلس b، 2n موان 1 هي na، دونك هادشي راه صحيح. هو هذا، نرجعو للكتاب. إيكا هي هذيك موان إيكا بي، دونك عطاتني موان إيكا بي بلس إيكا أ موان بي بلس إيكا أ موان بي، دونك هادشي هو هداك. دونك دابا شنو يمكن لي ندير؟ هنايا يمكن لي نجي نعمل بأ، دونك تجيني موان ام ان أوميغا كاري، نضرب كلشي في الموان، دونك تجيني هنا واحد الموان وهنا واحد الموان، ندير هنا بلس أوميغا كاري ناقص أجيني بلس بيتا 1 بلس بيتا 2 ياك، حيت نجيبهم كلشي لهنا أ. فهمتوني شنو درت هنايا؟ هنا هانتوما ضربت كلشي في الموا، غادي نشر وغادي نعمل بأ. دونك ما تلاحظوا هنا عندي واحد بلاتي، عندي ناقص هنا ناقص هادي. اوكي، هانتوما غتنشروا هادي ناقص بيتا 1 في ناقص أ هي بيتا 1 أ، وهنا ناقص بيتا 2 في ناقص أ هي بيتا 2 أ. فاش نجيبها ليه يولي عاوتاني ناقص بيتا 1 ناقص بيتا 2، دونك هي هادي. نديرو زائد بيتا 1 اكسبونونسيال ناقص إيكا بي زائد بيتا 2 اكسبونونسيال زائد إيكا أ ناقص بي، وهادشي كامل عامل اللي بي تيكال زيرو. اوكي، دونك نتمنى يكون بان لكم هادشي راه باين. شنو قلنا؟ نديرو نفس القضيه واقع بالنسبه للثانيه، دونك بويسك نديرو نفس القضيه تاع بالنسبه للاتوم الثانيه باش نزيد نشرح لكم هادشي. دونك ها هي هادي، عندي لاتوم قلنا هادي لاتوم قدامها، هادي لاتوم قدامها، هادي لاتوم قدامها، هادي لاتوم قدامها. اوكي، باش نكونو متفاهمين، دابا درت لهاد لاطوم، هادي هي لاطوم دوزين، هادي هي لاطوم دوزين. دابا غادي ندير نفس الحساب بالنسبه للاطوم دوزين بلس 1. شنو هما لي بروش فوازان ديال لاطوم دوزين بلس 1؟ هي هادي، هي دوزين بلس 2 و دوزين ياك. دونك الا بغيت ندير ليكواسيون ديال ام 1 عندها نفس لاماس، ديريفيت اي دوزين بلس 1 سور دي تي. قلت لكم كدير بيتا قلنا هي هذه هي اللي صغيره، المسافه الصغيره، وبيتا 2 هي اللي عندها المسافه كبيره. دونك ندير بيتا 1 ما بين اي دوزين ناقص اي دوزين بلس 1 زائد بيتا 2 اي دوزين بلس 2 ناقص اي دوزين بلس 1 زيد عم. دابا غادي نعوضو ناقص ام 1 اوميغا كاري دوزين. شنو هي لومبليتود ديال دوزين؟ عقلوا عليها، هادي بي، هادي ا، هادي ا، هادي بي، هادي ا، هادي بي. اوكي، دونك غادي نديرو موان ام 1 اوميغا كاري بي اكسبونونسيال، قلنا الاي اوميغا تي ما تبقاوش ديروها. اوكي، دونك فاش ما بقاش نديرها يعني غادي ندير غير الاخر، غادي ندير غير هاد. قلت لكم عاوتاني هنايا تبقاو تحطوا نحطها بعدا شنو هي خلاص اكس دوزين، دونك نحطها بعدا اكس دوزين شنو هي؟ قلنا هي ان ا اكس دوزين بلس 1 غادي نحتاجها حتى هي اللي كاين هنايا. شنو قلنا؟ هذه هي ان ا دوزين بلس 1 تكون هي ان ا زائد بي اكس دوزين بلس 2 شنو هي ان بلس 1 ا
هي هاد لاطوم هادي راه هي ان. الا كانت من هادي لهنا هي ان ا، هادي تكون هي ان بلس ان ا. وشنو غادي نحتاج؟ صافي نحتاج غير هادو ياك، هادي اللي قدامها وهادي اللي موراها وديالها النيت، يعني اكس دو زين اكس دو زين بلس ان اكس دو زين. دونك انا حطيت هادو. نرجع ليكواسيون ديالي، قلنا هي موان اي كا اكس دو زين بلس ان. شنو هي ان ا زائد بي ايتيغال بيتا ان. شنو هي اكس دو زين؟ هادي هي ا اكسبونونسيال موان اي كا ان ا ناقص بي اكسبونونسيال موان اي كا اكس دو زين بلس ان. شنو هي ان ا بلس بي ياك، هي هادي النيت، هي هادي بلس بيتا دو ا اكسبونونسيال عاوتاني ديال ان بلس ان ا واحد الايكا ناقص بي اكسبونسيال موان ايكا ان ا بلس بي. يعني هادي كامل راهم مقسمين كلهم بحال هادي وهادي وهادي باش بقاو تولفوا ديما تكتبونيش بالزربه. وهادو خصهم يكونوا هادوك اللي هما هادو دوزيام بلس ان هادي دوزيام. اوكي دونك دابا غادي شنو غادي ندير؟ عندي واحد الموان ايكا ان ا هنايا راه بانت لكم هنايا، يمكن لي نختزل بها. دونك هاد الموان ايكا ان ا هي هادي كاينه هنايا، واحد الان ا ها هي هنايا، واحد الان ا هي هنايا، وهنا واحد الموان ما تنساوهاش. دونك شنو غادي تولي لي؟ تجي لي موان ام ان اوميغا كاري بي فوا ليكسبونونسيال. دونك الا مشات موان ايكا ان ا هنا تبقى لي واحد موان ايكا بي، موان ايكا بي ايتيغال بيتا ان ا ناقص بي اكسبونونسيال موان ايكا بي ياك، حيت هنا فاش تمشي موان ايكا. دونك نتوما من بعد تبقى تولفوا هادشي الكتابه، تبقى تحسبوها بالزربه بلا ما تبقاو تنشروا وتخدموها. بلس بيتا دو عاوتاني هنا تمشي لي موان ايكا، شنو تبقى لي؟ موان ا ايكا، موان ا ايكا ناقص بي اكسبونونسيال موان ايكا. عاوتاني نفس القضيه، غادي نحاول نعمل ببي اولا نزيد نضرب نختزل هادي. دونك نضرب كلشي دابا، نضرب كلشي في ليكسبونونسيال بلس ا كا بي. دونك الا ضربت كلشي، حيت اغلبيه كنحاولوا نعزلو غير بي بوحده، نخليو بي بوحده، يعني خصني نحيد حتى هذا. دونك الا ضربت اكسبونونسيال بلس اي كا بي في موان اي كا بي شنو تبقى لي؟ تبقى لي هادي بيتا ان ا اكسبونونسيال بلس اي كا بي اللي ضربت فيها ناقص بي زائد بيتا دو ا اكسبونونسيال موان اي كا ا ناقص بي. عرفتوا هادي منين جات؟ اكسبونسيال موان اي كا ا هي اللي عندي هنايا، وغادي نزيد عليها اكسبونسيال موان بلس اي كا بي، ودرت هنا المو هنا المو باش تجيني بلس اي كا بي ناقص بي. دابا عاد نعمل. دونك تجيني ام ان اوميغا كاري هنا عندي ناقص بيتا ان. دونك فاش نمشي لها تولي زائد بيتا ان زائد بيتا دو الكل عامل بي. ونشوفوا الا عندي زائد تولي ناقص، فاش تمشي ليها تولي ناقص بيتا ان اكسبونونسيال اي كا بي زائد بيتا دو اكسبونونسيال موان اي كا ا ناقص بي والكل عامل ا ايتيغال ا زيرو. دونك هنا لقيت ليكواسيون الثانيه. يمكن لكم تضربوا هنا، ضربوا كلشي في الموان باش تجيك ام ان اوميغا كاري ناقص باش تجيك كتشبه الاخر وصافي بيتا دو بي زائد بيتا ان اكسبونونسيال اي كا بي زائد بيتا دو اكسبونونسيال موان كا ا ناقص بي الكل عامل ا ايتيغال ا زيرو. ومن الافضل الا بديتو هنا ببي حتى ليكواسيون الفوقانيه تبداو ببي، حيت من بعد غادي نحتاج ديتيرمينو كنعرفو خصني ندير الا درت ا اكس زائد بي ايكغيك ايتيغال ا زيرو حتى لتحت خصني ندير مثلا ا بريم غران اكس زائد بي بريم غران ايكغيك ايتيغال ا زيرو. دونك هادي لنا دو سوليسيون كو سي لو ديتيرمينو ديال ليكواسيون ايتيغال ا زيرو. يعني باش ندير ديتيرمينو هنا ديتيرمينو شنو غادي يكون هو ا بريم بي بريم. علاش؟ حيت عندي الاكس الفوق والاكس لتحتها، وهنا الايكغيك الفوق والايكغيك من تحت منا. دونك هاد الترتيب ديال ا و بي خصني ندير لهم نفس الترتيب باش نحسب ديتيرمينو، سينون نتوما غادي تعرفوها.
يعني بلا ما ديرهم في نفس الترتيب، انت غادي فاش تبغي دير ديتيرمين غادي تكون عارف بانك قلبتي الترتيب غادي تقلب حتى في ديتيرمين. اوكي رجعوا الدراري. دونك الدراري الا نقدر ندير شي غلط هنايا نتوما صحوا لي ولا عاودوا الحساب مورايا. دونك انا كنظن بان هادشي صحيح، الله اعلم. دونك كنطيحوا في هاد لي دو زيكواسيون. دونك كنشوفوا هاد لي دو زيكواسيون الشيء اللي درت انا. نشوفوا غير ليكواسيون الثانيه. ليكواسيون الثانيه فين هي من لهنا انطلاقا من هنا، حيت هما داروا واقيلا غير هادي. نرجعوا فين هي موان هادي. دونك ليكواسيون الثانيه هي موان ام اوميغا كاري بي موان ام اوميغا كاري بي est égal à بيتا 1 a exponentielle i k b هي هادي ناقص b، ها هي ناقص b plus بيتا 2 a exponentielle moins i k plus a exponentielle moins i k a ناقص b ناقص b. دونك هادي صحيحه. دونك ليكواسيون الثانيه صحيحه وليكواسيون الاولى جو بونس راه صحيحه. دونك دابا غادي نعتمد على هاد لي دو زيكواسيون كنحطهم قدامي هنا. كنعرفوا بان دابا خصني نحسب ديتيرمينو، وقلت لكم قبل ما تحسب ديتيرمينو خصكم تعملوا هنايا، تعملوا كلشي ب ا وتعملوا هاد لي زيكواسيون التحتانيه ب بي. شنو غادي تعطيكم هاد القضيه هادي. قلنا موان ام او كاري بلس بيتا 1 زائد بيتا 2 عامل ا واش ناقص ولا زائد ناقص بيتا 1 اكسبونونسيال موان اي كا بي زائد بيتا 2 اكسبونونسيال اي كا ا ناقص بي لكل عامل بي est égal à 0. دونك هي ليكواسيون الاولى. ليكواسيون الثانيه تاعي ندير لها بحالها، غادي نبدا ب ا باش ما نتلفش. دونك ا عندي ناقص بيتا 2 اكسبونونسيال موان اي كا ا موان بي ندير لها هكا عاملي بيتا 1 اكسبونونسيال اي كا بي وهادشي كامل عامل ا ناقص زائد ناقص ام اوميغا كاري وهادي فاش تمشي ليها تولي زائد. دونك زائد بيتا 1 بلس بيتا 2 كلشي عامل بي تيغال 0. دونك غادي نكبر دابا باش نكمل الحساب. دونك هنا جمعتهم. دونك شنو قلنا ديتيرمينو؟ شنو هو ديتيرمينو هنايا؟ هو ناقص ام اوميغا كاري زائد بيتا 1 بلس بيتا 2 ناقص بيتا 1 اكسبونونسيال موان اي كا بي زائد بيتا 2 اكسبونونسيال اي كا ا ناقص بي. هنايا ناقص بيتا 1 اكسبونونسيال اي كا ناقص بي زائد هنا بيتا 2 بيتا 1 اكسبونونسيال بلس اي كا بي هنايا ناقص ام اوميغا كاري زائد بيتا 1 بلس بيتا 2 والديتيرمينو خصو يكون كيساوي 0 باش تكون عندي سوليسيون. دونك غنضرب دابا هادشي في هادشي وهادشي في هادشي وندير ايكال 0. دابا ركزوا معايا. دونك ندير بلس بيتا 1 بيتا 2 هادشي نيت فخو بلس بيتا 1 بلس بيتا 2 الناقص ديال الديتيرمينو. هنا الناقص في الناقص تولي لي زائد. دونك تجيني بيتا 1 اكسبونونسيال موان اي كا بي بلس بيتا 2 اكسبونونسيال اي كا ا ناقص بي زيد بيتا 2 اكسبونونسيال موان اي كا ا ناقص بي بلس بيتا 1 اكسبونونسيال بلس ا كا بي. دونك هاد الحسابات راهم طوالين خصك ترد البال. هنا غادي تنشر. دونك غتجيك واحد الام او كاري اوميغا اس 4 هادي في هادي نضرب هادي في هادي. دونك كتجيني بيتا 1. دونك كتلاحظوا بان هادي راه هو الاو كاري. دونك هادي هي هادي او كاري. دونك كتجيني هادي اس 4 ناقص جوج ام اوميغا كاري بيتا 1 بلس بيتا 2 زائد
بيتا 1 بلس بيتا 2 او كاري. ياك هادشي هو هداك، هادي في هادي، هادشي هو هداك ناقص. نشر دابا هادي، هادي ماشي هي هادي او كاري اولا حتى هي، لا ماشي او كاري. دونك نضرب هادي في هادي، غتجيني واحد بيتا 1 بيتا 2 في ليكسبونونسيال. دونك هنا موان اي كا، انا عندي واحد موان اي كا بي، وهنا عندي واحد بلس اي كا بي، دونك كتبقى لي موان اي كا ا. ها هي بانت لكم هنا، دونك نتوما نشروحها الا ما فهمتوش الاخر نشرح. هادي عاوتاني في هادي هي بيتا 1 او كاري، بلس عاوتاني هادي في هادي. كنلاحظ بان هاد اللي الفوق هو العكس ديالو اللي هنا، دونك عندي بيتا 1 بيتا 2 او كاري، بلس هادي في هادي. هنا عندي واحد بلس موان اي كا بي، وهنا عندي بلس اي كا بي، دونك كتبقى لي بيتا 1 بيتا 1 بيتا 2 بيتا 1 بيتا 2 اكسبونونسيال بلس اي كا est égal à 0. غنجمع دابا نقسم كلشي على ام او كاري، دونك كتجيني اوميغا أس 4 ناقص جوج سور ام بيتا 1 بلس بيتا 2 اوميغا كاري زائد هاد العجب هذا، دونك كنخلي بيتا 1 بيتا 2 او كاري. هنا يمكن لي نشر، دونك نشر حتى هادي حتى تختزل لي واحد البيتا 1، غتختزل لي هنا واحد البيتا 1 او كاري مع واحد الموان بيت، دونك هادي غتختزل لي. دونك نتوما دابا فهمتوها، هادي بيتا 1 او كاري مع بيتا 2 تبقى لي جوج بيتا 1، دونك هادي تختزلات لي غتبقى لي جوج بيتا 1 موان بيتا 2 ناقص بيتا 1 بيتا 2 اكسبونونسيال موان اي كا ا ناقص بيتا 1 بيتا 2 اكسبونونسيال بلس اي كا ا. دونك هنا يمكن لكم تعملوا بيتا 1 بيتا 2، رجعوا اوميغا 4 بيتا 1 بيتا 2 اوميغا كاري. انا عندي جوج بيتا 1، دونك يمكن لي نعمل بيتا 1 بيتا 2 غتبقى لي جوج ناقص اكسبونونسيال موان اي كا ا ناقص اكسبونونسيال بلس اي كا ا. هادشي كامل تيغال زيرو. هذا شنو هو؟ هذا هو الكوسينوس، دونك الا عملت بالناقص، دونك ناقص جوج سور ام بيتا 2 بيتا 2 اوميغا كاري زائد بيتا 1 بيتا 2 نعمل بجوج، دونك نعمل بجوج باش تجيني هنا واحد ناقص اكسبونونسيال موان اي كا ا زائد اكسبونونسيال بلس اي كا ا على جوج تيغال زيرو، وهذا هو الكوسينوس ديال كا ا. دونك فهمتو دابا البرانسيب، دونك دابا وليتو مجتهدين فهمتو البرانسيب. وواحد ناقص كوسينوس كا ا هو نشوفو هو السينوس واقيلا، راني شحفت هو ا موان كوسينوس كا ا. دونك هادشي هو هداك، دونك اوميغا كاري ناقص بيتا 1 زائد بيتا 2 اوميغا كاري زائد جوج بيتا 1 بيتا 2 واحد ناقص كوسينوس ديال كا ا est égal à 0. دونك هادي هي ليكواسيون التالية. شنو قلنا؟ كتسيبوزي بان اكس او كاري هي اوميغا أس 4، وغادي طيح في اكس او كاري ناقص جوج سور ام بيتا 1 بلس بيتا 2 اكس هادي حيت درت شونجمون دو فاريابل واحد ناقص كوسينوس كا ا est égal à 0. دونك شنو قال لي في الكيسيون لي مور هادي؟ دونك هنا نورمال نزلت الحسابات وقيله. الا بغيت نخرج لا غولاسيون ديسبيرسيون، شنو هي لا غولاسيون ديسبيرسيون؟ هي لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون. شنو هما لي سوليسيون؟ اول حاجه كنحسب الدلتا. الدلتا هو بي او كاري يعني جوج سور ام بيتا 1 بلس بيتا 2 او كاري ناقص 4 ا سي. شنو هي ا سي؟ هي واحد في جوج بيتا 1 بيتا 2 ناقص كوسينوس كا ا. دونك الحل الواحد هو اكس واحد اللي هو بي او كا موان بي، دونك عندي جوج سور ام بيتا 1 بلس بيتا 2 بلوز او موان، دونك انا نعتبر الحلول بجوج بلوز او موان غاسين ديال دلتا، دونك بلا ما نعاود نكتبها مقسوم على جوج بيان سور. اوكي دونك هادشي اللي درت هنايا، دونك هادشي اللي كاين هنايا. و كتحولوا للسينوس، دونك كتحولوا دير شونجمون ديال الكوسينوس للسينوس، السينوس الفا سور 2. دونك كنطيحوا في هاد جوج ديال لي غولاسيون. اوميغا كاري هي هادي اوميغا كاري،
هنا تلاحظوا هاد الجوج هادي تختزلات مع هاد الجوج اللي هنا، وعندي وهاد الدلتا يمكن لي نعمل بهاد الجوج هادي، هاد الجوج يمكن لي نخرجها ونعمل بها، حيت عندي الجوج وعندي الربعة يا ربي. دونك الربعة وهاد الربعة اللي تخرج لي من هنا فاش تخرج من الغاسينة تولي جوج وتخرج لي مع هاد الجوج. دونك كتبقى لي اون فان دو كونت اوميغا كاري، حيت اكس قلنا هي اوميغا كاري، هي ان سور ام بيتا ان بلس بيتا دو بلوز او موان غاسين ديال ربعة قلنا مشات جوج بيتا ان بيتا دو، و ان موان كوس سينوس كا هي سينوس ديال كا سور دو، ياك جو بونس سينوس كاري، سينوس كاري ديال كا سور دو. وقيلا كاين شي جوج، نشوف واش كاين شي جوج. دونك هاد غير علاقة ديال الاخر. تخرج واحد كا هنا ربعة، تخرج لي واحد جوج، دونك هادي هي جوج سينوس، دونك باش تجيني هنا ربعة. دونك هنا لقيت دابا لي سوليسيون. وإلا بغيت انا مشيت مع الكوري، الا بغيت واش اكوستيك، دونك واقيلا كيطلب لك واش اكوستيك، شنو هي البرونش اكوستيك، يعني شنو هي لا سوليسيون اللي كتمثل ليا البرونش اكوستيك، وشنو هي لا سوليسيون اللي كتمثل ليا البرونش اوبتيك. établir la relation de dispersion des branches acoustiques et des branches optiques. دونك الا بغيت نعرف اكوستيك، الا بغيت، حيت هنا عندي دو سوليسيون، عندي اوميغا بلس و اوميغا موان او كاري. اوميغا بلس يعني ناخذ سوليسيون بلس، شنو كتلاحظوا الا كانت كا ايت ايكال زيرو، الا كانت كا ايت ايكال زيرو السينوس ديال شي حاجه زيرو غتمشي لي بلاتي. هنا راه ما اش كندير انا، راه ناقصني واحد الدلتا، راه الدلتا عندي هنا واحد زيد هنا واحد ان سور ام بيتا ان بيتا دو الكل او كاري. متفقين؟ والجوج قلنا حيت خرجات، حيت تختزلات لي مع جوج. اوكي دونك الا بغيت اوميغا بلس، الا عوضت كا بالزيرو دونك هذا غادي يمشي للزيرو، حيت السينوس ديال الزيرو يمشي للزيرو. اوميغا بلس كي داير ديفيرون زيرو ولا ماشي ديفيرون زيرو؟ ديفيرون زيرو. كون كا ايت ايكال زيرو، كون كا ايت ايكال، علاش؟ فاش دير البلوس هذيك هادشي زائد هادشي اللي هو جوج فوا هادشي اللي هي شي حاجه تخالف الصفر، يعني هذه كتسمى ان برونش اوبتيك. البرونش علاش البرونش اوبتيك؟ حيت قلنا البرونش اوبتيك ما كتنعدمش في الزيرو. ولا درت الاوميغا موان يعني السوليسيون الثانيه، الا عوضت بكا ايتيكال زيرو تجيني واحد على ام. انا غير نبينها لكم، راه اصلا هي ديجا باينه ناقص، حيت هذه اوميغا موان غاسين ديال ان سور ام بيتا ان بلس بيتا ا دو، هادشي كامل او كاري. هادشي شحال كيساوي زيرو. دونك هذه هي لا برونش اكوستيك، حيت قلنا لا برونش اكوستيك كتكون الاوميغا ديالها كيكون كيساوي زيرو الا كانت كا ايتيكال زيرو. اوكي دونك انا عرفت شنو هي لا برونش اوبتيك وشنو هي لا برونش acoustique. Sachant que la vitesse du son le long de la chaîne هي هذه عطاني la vitesse du son valeur expérimentale avec A، دونك عطاني هنا لي بيتا 1. دونك هادشي ساهل، ما فيش شي حاجه اللي زعما شي حاجه صعيبه، غير التعويض. دونك كتنطلق من الديفينيسيون ديال la vitesse du son. دونك الفيتاس دي سون هي كون 4 انفير 0. دونك نرجعوا لهنا باش تعلموا تحسبوا الفيتاس دي سون. دونك لا فيتاس دي سون هي هذه، هي الديريفي. دونك لا فيتاس دي سون هي الديريفي د اوميغا بارابور ا كا كون 4 انفير 0. ماشي كا ايت ايكال 0، 4 انفير 0 يعني ترجع خلاص هذه اوميغا موان، اوميغا موان يعني البرونش اكوستيك هي اللي كنديفيني لها الفيتاس دو سون، ياك. وغادي تعتبر sur la branche du son sur la branche acoustique et la pointe de la tangente. دونك هي هادي. دونك غادي دير ديفلوبمون ليميتي كما قلت لكم السينوس، ماشي دير كا ايت ايكال زيرو. فوقاش كندير كا ايت ايكال زيرو؟ غير باش نعرف واش برونش اكوستيك ولا اوبتيك. ولا بغيت نلقى الفيتاج دو سون كندير 4 انفير 0، يعني ترجع ليكسبرسيون ديال السينوس. دونك غنكبر لكم هادشي هنايا بلا ما نعاود نكتب. ها هي غترجعوا ليكسبرسيون ديال اوميغا كاري اولا اوميغا موان او كاري اللي هي قلنا ديال لا برونش اكوستيك. غنخدموا باوميغا موان ماشي باوميغا بلس، حيت الفيتاس دو سون قال لك هنا لا برونش اكوستيك. قلنا 4 بيتا 1 نديرو ديفلوبمون ديال سينوس كا ا سور 2 هي كا ا سور 2 او كاري. تحاول دير تخرج اوميغا. دونك تحاول تعمل بهاد بيتا 1 بلس بيتا 2 سور ام، تعمل بها وتخرجها من هنا، وتعمل كلشي بيتا 1 بلس بيتا 2 سور ام. اوكي دونك اوميغا فين هي دو لا فيتاج دو سون. دونك هنايا نشوف غير شنو دارو باش ولا نديرو الحساب.
اها عاوتاني هنايا تعمل دونك هاي باش حيت هادي راه فيها شويه الحساب غنديرها دونك نحط هذا قدامي هانتوما شنو داير هنا بغيت k tend vers 0 est égal à vers 0 donc sinus ديال ka sur 2 كيكون كيساوي ka sur 2 هذا ديفلوبمون ليميت قلنا نخدمو بلا برونش acoustique اللي هي اوميغا ما اللي هي قلنا 1 sur m بيتا 1 بلس بيتا 2 ناقص غاس نحيدو هاد الغاسين باش مطولش ناقص بيتا 1 sur m بيتا 1 بلس بيتا 2 الكل au carré ناقص 4 sur m بيتا 1 بيتا 2 سينوس au carré قلنا غادي نديرو ديفلوبمون ليميتي نيشان دونك ka sur 2 au carré الكل على puissance 1 demi شوف واش هاد ليكسبرسيون صحيحة 4 بيتا 1 بيتا 2 sur اوميغا carré ka sur 2 دونك 4 بيتا 1 اوكي هي هادي خلاص هاد الربعة تمشي لي مع هاد الربعة اللي عندي هنايا شنو تبقى لي غتبقى لي 1 sur m بيتا 1 بيتا 2 ناقص 1 sur m بيتا 1 plus بيتا 2 au carré ناقص بيتا 1 بيتا 2 sur m k au carré a au carré الكل على puissance 1 demi نحاول نعمل دابا بهادي ونخرجها دونك نعمل ب 1 sur m بيتا 1 بلس بيتا 2 دونك انا غادي تركزوا معايا الا عملت بها تجيني هنا واحد لواحد هادي فاش نعمل بها ونخرجها من الغاسين غادي نعمل بها دونك كتبقى لي ناقص هادي فاش قلنا عملت بها هي واحد ناقص بيتا 1 بيتا 2 sur m a au carré k au carré باش قلت عملت ب 1 sur m بيتا 1 بلس بيتا 2 au carré هادشي كامل علاش عملت غير باش ندير ديفلوبمون ليميتي دونك هنا تمشي لي واحد الام مع هاد الام هادي ياك هادشي اللي كاين عملت بهاديك 1 sur 1 اها اوكي دونك هادشي هو هداك زازلوس هادشي زازلوس دونك يمكن لك دير 1 sur m دابا دير ديفلوبمون ليميتي الثاني اللي هو 1 ناقص x على puissance 1 demi حيت ك هنا تري فابل كا راه صغيره بزاف هادشي راه قلناها كا راه طون فيغ 0 دونك هاد لو تيرم راه صغير بزاف دونك نديرو ديفلوبمون ليميتي اللي هي 1 هو هذا هاد 1 ناقص 1 ناقص 1 demi بيتا 1 بيتا 2 a au carré sur 1 sur m بيتا 1 plus بيتا 2 au carré k au carré عرفتو شنو درت هنايا درت 1 plus x على puissance epsilon هي 1 plus epsilon x 1 moins x ولا 1 plus x 1 moins x على puissance epsilon هي 1 moins epsilon x دابا ندخل هاد الموان تختزل لي مع هاد الموان دونك هادشي اللي كالكول خصكم ترينيو فيهم الدراري راه ما ساهلينش راه تقدر تلف غتبقى لي 1 دومي شنو يمكن لي ندير نخلي هكاك بيتا 1 بيتا 2 a au carré 1 sur m بيتا 1 plus بيتا 2 au carré فوا k au carré دونك شنو كتلاحظوا هنا بان شنو حسبت انا حسبت دابا راه كنحسب غير الديفلوبمون ليميتي ديال اوميغا كاري دونك غير اوميغا كاري هاد ال 1 sur m كتلاحظوا هنا واحد ال 1 sur m هنا واحد ال 1 sur m هنا بيتا 1 plus بيتا 2 هنا بيتا 1 plus بيتا 2 1 demi غادي تبقى دونك كتجي 1 demi بيتا 1 بيتا 2 a au carré ولتحت غتبقى لي بيتا 1 plus بيتا 2 وهنا k au carré اوكي دونك هنا لقيت دابا دونك هنا يمكن لي نقول بان اوميغا ما تنساوش راني خدام في اوميغا موان يا ربي في لابرونش اكوستيك اوميغا موان هي غاسين 1 دومي هنا خليها هكاك عاش تقسم على بيتا 1 بيتا 2 بيتا 1 هنا بيتا 2
والله الا شحفت على هاد يعني كيعجبني نحسب هادشي فاش كنت في الليسونس. دونك كدير هي غاسين ديال هاد العجب هذا ان دومي بيتا ان بيتا دو بيتا ان بيتا دو ا كا. دونك هادي هي اوميغا موان. ولا بغيت لا فيتاس دو سون اللي هي لا ديريفيت اوميغا موان بارابور ا كا، دونك هادي راه غولاسيون اللي هي لينيير اون فونكسيون دو كا. دونك غتبقى لي هادي هي لا فيتاس دو سون، هادي هي لا فيتاس دو سون هي هنا واحد الكا او كاريك لا غير كاريك هي ا ان دومي بيتا 1 بيتا 2 بيتا 1 بلس بيتا 2. دونك هادي هي لا فيتاس دو سون. وغادي تخدمو هاديك لوغولاسيون اللي عطاوك. نشوف هذا واش هي ا سور 2 ا سور 2 مبانتليش انا ديك 2 دونك غلطت في شي 2 لا هي هذيك، حيت هنا عندي واحد الغاسين ياك غاسين 2 عندي هنا 2 بيتا 1 بيتا 2 على ام بيتا 1 بلس بيتا 2 2 بيتا 1. دونك من هنا يمكن لي نضرب في الجوج ونضرب لتحتها في الجوج تجيني هي 4. وهاد الربعة يمكن لي نخرجها تجيني هي ا سور 2 اللي هي جوج بيتا 1 بيتا 2 على بيتا 1 بلس بيتا. واحد الام واحد الام ما عارف فين مشات. واحد الام هاد الام هادي شي ام هنا ما خصهاش تختزلات تاتا حيت تعطيني واحد الام وتبقى لي في الاكسبرسيون التاليه. حيت تبقى لي واحد الام ما عرفتش فين مشات واحد الام، حيت هنا راه عطاتهم واحد الام ياك عطاتهم هنا واحد الام بقات لهم. ها هي واحد الام هنا. دونك انا ما عارف فين مشات لي شي او كاري واقيلا زقلتها. دونك نتوما تفيريفيو مورايا حيت واقيلا ها هي. حيت فاش نعمل بهادي فاش غادي نعمل بهاد بيتا 1 بلس بيتا 1 سور ام لكل او كاري غادي نقسمها هنايا وغادي تجيني ام اس وي. دونك هنا راه كاين شي ام هنا زقلتها. دونك هنا ام او كاري هنا عندي ام او كاري. دونك الدراري تفيريفيو ما فيها ما يرجع نفيريفي هذيك الام فين مشات. دونك تقريبا لقينا نفس الاكسبرسيون غير ناقصه هنا واحد الام، ناقصه هنا واحد الام قدام هادي. دونك كتلقى راه غير شي اختزال في الاول ما درتوش هو هذاك. وفي التالي قال لك غادي عندك هاد العلاقه. دونك عندك هاد العلاقات ما بين لي بيتا 1 و لي بيتا 2. بيتا 1 عندك كتساوي 3 بيتا 2. دونك كتعاود تحاول تعوض بيتا 2 ببيتا 1 سور 3 وتكتب كلشي اون فونكسيون دو بيتا 1 مثلا. وعندك بيتا 1 سور ام عاطيها لك بيتا 1 سور ام. ويمكن لك تستنتج العلاقه ديالك. غتلقى بان هنايا لا فيتاس دو سون هي هادي. هادو هما لي نيميريك. حيت هنا ما تنساوش تلقاو يديكم شويه في الحساب. دونك ليكزيرسيس جاي غادي يكون على الفيبراسيون كريستال. ما غاديش نهضروا على اللي هي لينيير. كريستال غادي تزادوا شويه الحساب وخصني نركز مع لي بروش فوازان وخصني نركز مع لي سباس. دونك خصني نعرف شنو كندير. دونك هذا غادي نخليوه حتى الفيديو جاي. دونك تلاقاو تشاو تشاو.